واحد صباح الخير. اشوف يا فاطمه، انا راني تشهيت واحد طاجين اللحم بالبرقوق وشوية ديال ال dessert، يا سلام. مرحبا، غير اعطيني الفلوس ومرحبا. ايوا هكا لالا واحد 50 درهم وبرعينا. شنو 50 درهم؟ اويلي حي، 50 درهم؟ مالك عايش في الثمانينات ولا ايه؟ في الثمانينات يا لالا و10 دراهم وتغديك وتعشيك. ايه ياك سيدي. ايوا سير رجع للثمانينات، اش دير معانا هنايا في الالفينات؟ اتا شكون اللي دق علينا في هاد الصباح هذا؟ عمرها ما طرات. يا ودي الله يسمعني اخبار الخير. سيري يا لاله فاطمة شوفي شكون. واخا انا نايضه. ايوا انت سير الخدمة ديالك قبل ما تعطل. واخا فاطمة، يلا انا غادي ندخل الكوزينة نشرب واحد الكاس ديال الماء ونتوكل على الله. نوضي شوفي شكون. شكون معايا لاله؟ انا جارتكم جديدة، سميتي سعاد، يلا سكنت هنايا جديدة انا وراجلي وليداتي، وقلت نتعرف عليكم. شكون نتيا ومع من تتعيشي؟ يا ويلي يا تي هادي مالها؟ انا سميتي فاطمة، وانتي مالك؟ علاش تسولي؟ واش شغلك فينا؟ الا كنتي جاره جديدة انا مالي. هويني خطيت عيبي فيا وانا باقي يلا جاره جديدة، ما بغيناش مشاكل، بغينا زعما نتعرفو نكونو شحابات. ايوا لاله مرحبا بك، مرحبا بك، دخلي تفضلي نصوب لك اتاي قهوة اللي بغيتي. مرحبا. قبل ما نتفضل، واش هذا اللي خرج دابا راجلك؟ يا ويلي وتا هادي يلاه دقات عليا اولا تهضر لي على راجلي وتسول فيه. وانت اش تتبرقمي؟ اش تقولي؟ صوتيني اختي صوتيني. ايوا هذا راجل لالا، راجلي وزماني. ايوا شناهو؟ ايوا راه بغيت غير نقول لك راجلك تبارك الله تيبان شخصية، واحد الرويحه دايرها، هذا غادي يكون دير غير مع شي وحده ولا تيعرف شي وحده عليك. الهبيله حدي راسك، راه الرجال ما بقات فيهم ثقة. يا شتي الراجل غير يدير رويحه مجهده وزوينه وغاليه، يا راه عينو في شي مرا. ايوا حدي راسك الحبيب، انا تنبغيها الخير. يا ربي السلامة، وانتي ما كملتي دقيقة هنايا بغيتي تشعلي العافية، يعوذ بالله منك يا اختي. ويا بسم الله الرحمن الرحيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انت منين خرجت لي هادي؟ فاطمة انت حيدي عليا من هنا، انا غنقاد اليوم. ايا قولي لي هادشي اللي حفينا، حتى حنا ما نعرفوك ما تعرفينا، وانتي جاية تشرشمي العش ديالو لبنتي، يا ما حشمتيش؟ جات تخرجي دابا عليا من الدار ولا غنوريك العبديات علاش قادين؟ يلا خرجي عليا وانتي دايرة بحال اويلي. امالك يا الحاجة مالكي؟ سيري توضاي وصلي لك 2 ركعات. يا جاية غير نتعرف عليكم وتعرفوني ونعرفكم، تا شي عام عندي ما ندير بيكم. ويا بنيتي سيري في حالتك يا بنيتي قبل ما نجي نضربك بكابال. قالت بيني وبينك؟ ياش بيني وبينك؟ تي جاية دير لي هنايا المشاكل تقولي لي الجوره. الله يخليكم بالخلاق، اخرجي عليا. ايا واحد السلام صاحبتي فاطمة. وعليكم السلام، هاكي دايرة لاباس عليك؟ ياك لاباس صاحبتي، اش شفتك مهمومه مالكي؟ ايه اش نقول لك اصاحبتي، وصديقة الطفولة. ايوا تسلطات علينا واحد الجاره، ما كنا حاسين ما كنا ظانين، عايشين بخير سادين علينا بابنا. ايوا جات واحد الجاره يلا سكنات جديده، دقات علينا قالت لك شكون نتوما، بغات تعرف علينا شويه، راجلك شوية من راجلك ديال الريحه، راجلك يقدر يكون يعرف البنات، وانت تشوفي بغات تشعل لينا العافية وباقا ما كملت حتى دقيقه. اعوذ بالله اعوذ بالله. شوفي اختي فاطمه، انا راه صاحبتك كنتي صحيبتي وعزيزه عليا وغاليه، غنعطيك واحد النصيحه، سدي بابك وحيدي هذيك الطيبوبه، قولي ليها انا ما باغاش نتعرف عليك، جيها من الاخر بلا ما تبقاي تهربي وديري شي حاجة باش تهربي عليها باش ما تحرجيهاش، الا حرجيها في الوجه، قول لها ما تبقايش تجي تدقي في الدار، لانها هي لا بقات معاكم ولا تجي عندكم راه غتفرتك الشمل الله يسر. راه هاد النوع صحيبتي راه خطر خطر خطر. والله الا صحيبتي عندك الصح، راه خاصني نبعد عليا باقي النهار الاول. عرفتي لا مشات ساق الخبار، لا لا وساق الخبار ميمون، عرفتي شي يدير ليا، غير الله يحفظ وصافي. ايوا صحيبتي حمدي الله اللي باقي هادشي غير اليوم. ايوا صحيبتي دابا غادي نخليك، راه راجلي تيتسناني ويلا غادا نتقدى، عرفتي ولا مشيت ما جبتش داكشي في الوقت، غير خليها على الله، راه تتعرفي الرجال ما تيتحكموش في كرشهم. عندك الصح. ايوا راه انا ميمون مشهي ليا الطاجين لا لا اللحم بالبرقوق. ايوا انا نمشي نتقدى باش نمشي للدار، يلا بسلامه، وتدوزي عندي للدار ونجلسو نشربو شي كاس ديال اتاي ان شاء الله. غادا ندوز عندك ان شاء الله، ولكن هادشي بشرط الا بغاو المشاهدين، الا بغاو حلقة اخرى ويشوفوني عندك في الدار مرحبا، يكتبوها غير في التعليقات. يلا بسلامه صحيح.